ونختم النهارده جولتنا في منطقة مصر القديمة. مشاهدينا اللي زهقوا من مصر القديمة خلاص النهارده آخر يوم، خلونا بس نتعرف النهارده على معبد بن عزرا الخاص بالطائفة اليهودية في مصر. اتفرج للنهاية وغالبا هتسمع معلومات أول مرة تسمعها في حياتك. أنا طارق الشافعي ودي قناة وقال الراوي. معبد أو كنيس بن عزرا أحد أهم وأقدم معابد الطائفة اليهودية في مصر. السبب في كده إن هم لقوا في بعض غرف مغلقة فيه عديد من الوثائق أو المخطوطات اللي بتؤرخ لوجود اليهود في مصر من عصور قديمة. وعن تاريخ المعبد بيقول المقريزي في خططه انه كان في الاصل كنيسه قبطيه اسمها كنيسه الشماعين، بعتها الكنيسه الارثوذكسيه المصريه لطائفه اليهود عام 882 لما مرت بضائقه ماليه نتيجه للضرائب اللي فرضها الامير احمد بن طولون وقتها على غير المسلمين، واللي بلغت حوالي 20,000 دينار، طبعا مبلغ كبير. علشان تدبروا الكنيسه اضطرت انها تبيع احد مبانيها للطائفه اليهوديه. استند المقريزي كمان على بعض الروايات القديمة اللي كانت بتتكلم عن كنيسة للقديس ميخائيل في نفس المكان ما عادش لها وجود، فاستنتج ان هي دي الكنيسة. وبعد ما اصبح المبنى ملك اليهود هدوه تماما واعادوا بناؤه مرة تانية على نمط وطراز معماري يناسب استخدامه الجديد. سموه بالاسم ده نسبة الى عزرا الكاتب احد كبار احبار اليهود في مدينة بابل. بعض المصادر سموه معبد الفلسطينيين أو معبد الشوام لأنه كان مخصص لصلوات اليهود القارئين من الشام والعراق، ولكن بعد فترة تم استخدامه من اليهود الربانيين في أواسط العصر المملوكي تقريبا، واللي أصبحوا بيتكلموا عربي وعايشين في مصر مع أهلها. حاليا أغلب الباحثين في التاريخ والآثار بيسموه معبد القاهرة أو معبد الجنيزة نسبة إلى مجموعة وثائق الجنيزة الشهيرة اللي لقوها فيه عام 1890. والجنيزة اللي ما يعرفش هي مجموعة من الأوراق والوثائق ما ينفعش إنك تهملها أو تعدمها طبقا للشريعة اليهودية، خصوصا إذا كان مكتوب فيها اسم الرب أو أي إشارة ليه. طب يعملوا فيها إيه؟ دي لازم تتشال في أوضة معزولة في المعبد حتى لو مش هترجع لها أو هتستخدمها بعد كده تمهيدا لدفنها في باطن الأرض. اللفظة نفسها جنيزة بالعبري بمعنى الدفينة أو المدفونة، دي بتقابل الكلمة العربية جنازة، وتعتبر مجموعة الجنيزة اللي لقوها في معبد بن عزرا من أهم مجموعات الجنيزة في العالم. لقوا فيها أكتر من 200,000 وثيقة، أقدمها بيرجع للقرن ال11 الميلادي. ومن أهم الوثائق اللي لقوها في جنيزة معبد بن عزرا النص العبري لسفر حكمة يشوع بن سراخ، هو أحد أسفار التوراة اللي اختلف اليهود على قدسيتها في حين ضموا المسيحيين لنصوص العهد القديم المقدسة. النص ده تقريبا كان الوحيد في العالم للسفر ده باللغة العبرية. كمان لقوا نسخ قديمة من الهجادة، وهي مجموعة نصوص دينية وصلوات بيقروها خلال عشاء عيد الفصح اليهودي. كمان لقوا شهادات جواز وطلاق وعقود لأبناء الطائفة اليهودية، وكمان أسئلة بعتها اليهود لرجال الدين بتوعهم بيستفتوهم في أمور الدين. من خلال الوثائق دي ممكن نعرف كتير من الأحداث التاريخية اللي شهدتها البلاد وكمان وضع الطائفة اليهودية فيها. مع الأسف أغلب الوثائق دي تم تهريبها من مصر بشكل ممنهج على مدار 30 أو 40 سنة. حاليا مش موجود في المعبد منها إلا مجموعة بسيطة جدا. وبالنسبة لأهمية الدينية للمعبد بتقول بعض التقاليد اليهودية إنه اتبنى في مكان اتخذه النبي موسى عليه السلام على ساحل النيل يتضرع فيه لربه إنه يحمي بني إسرائيل من الطاعون اللي أصاب المصريين طبقا للقصة التوراتية المعروفة. كمان بتقول تقاليد تانية إنه النبي إيليا أحد أنبياء العهد القديم ظهر للمصلين في المعبد ده أكتر من مرة خلال القرنين ال11 وال12 الميلادي، علشان كده اشتهر المعبد ده وقتها باسم معبد إلياهو. كمان بتقول بعض الروايات الضعيفة إنه بعض من رفات النبي إرميا موجودة في المعبد ده، رغم إنه عمليات الترميم اللي حصلت خلال القرن العشرين محدش لقى حاجة من ده كله. وفي نهاية القرن ال19 كانت حالة المعبد المعمارية في منتهى السوء،
تم هدمه وإعادة بنائه مرة تانية عام 1890 بشكله الحالي اللي هو عليه لغاية النهاردة، ولكن من جديد بتسوء حالته بالذات مع عدم استخدامه في أواسط القرن العشرين لغاية عام 1891 لما قررت الحكومة المصرية بالتعاون مع المركز الكندي للعمارة تجديد وترميم معبد بن عزرا وتطويره معماريا وتحويله لمزار سياحي ضمن مجموعة المزارات اللي في منطقة حصن بابليون ومصر القديمة. المعبد بيتكون من دورين زيه زي أي معبد يهودي، الدور الأول بيخصص للرجال والدور الثاني أو الميزانين للسيدات. المعبد بيستقبل مدينة القدس، المعابد اليهودية لها قبلة نحو منطقة محددة زيهم زي المسلمين، ده غير المسيحيين اللي كنائسهم عموما بتتوجه نحو الشرق دون اتجاه محدد للقبلة. الدور الثاني متشال على صفين من الأعمدة من رخام الكرارة تيجانها من طراز دوريك. طبعا بتقسم الصحن لثلاث أقسام، أكبرهم هو اللي في النص واللي فوقه بالظبط شخشيخة أو فتحة علوية للإنارة بتتوسطه منصة الوعظ وهي مرتفعة عن الأرض 4 سلمات، حواليها مقاعد المصلين من الناحيتين. أما الهيكل فهو في الجانب الشرقي بيحتوي على تابوت العهد ولفائف من التوراة مفصول عن صحن المعبد عن طريق حجاب من خشب الأرابيسك المطعم بالعاج على الطراز الإسلامي. الواجهة مستوية بدون أي تشكيلات، فيها شبابيك من أرشات مدببة على نمط عمارة القرن ال18 و19 بيعلوها مجموعة شرفات وزخارف بتنتسب للعمارة الإسلامية واللي طبعا أثرت على عمارة المعبد بشكل كبير. ورغم انه معبد بن عزرا لا يزال تابع للطائفة اليهودية في مصر، الا انه ما عادش بيستخدم للصلاة، حاليا بيستقبل يوميا كتير من الوفود السياحية من جميع انحاء العالم على اختلاف دياناتهم وتوجهاتهم لقيمته المعمارية والجمالية والتاريخية الكبيرة. لو عجبتك الحلقة ادينا لايك وشير علشان تساعدنا نوصل للمزيد، كمان اكد على اشتراكك في القناة علشان تتابع كل حلقاتنا. في انتظار تعليقاتكم ولغاية ما نتقابل تاني نشوفكم على خير.